رئيس العراق الجديد اللي هو علي الزيدي. لك لا خرب ان بدلوا ابو جاسم، خرب يومكم. لك ليش؟ ولا اقول لكم ها يلا يلا همزين ما انطانا عطل هو اي حيل بي. اجانا رئيس جديد، يعني حجي كلنا راح نزنقل، كلنا راح نصير اغنياء. لحظة لحظة، زين هم ليش بدلوا؟ صدقني انا لو اعرف اقول لك، انا ذات نفسي مش عارف. ولكم اصبروا اصبروا، يقولون يطلبوا الحكومة مليارين. عنده 15 شركة مسجله باسمه. العاب شنو هذا عمي؟ هذا وحش. واخيرا صار عندنا ملياردير بالعراق. يقول لك علي الزيدي يقول والله ما ادري شباب، الله رتبه. اي والله العظيم، صف نيتك ها وذبها على القبلة، رب العالمين يرتب لك اياها، لا تحير بيها. اي والله صدق الله رتبه. اي زين ابو حسين، ما عرفتنا عن نفسك، منين انت، شلون ما شلون، ايش قد عمرك، شلون جيت لي جاي، شلون طردت ابو جاسم؟ يقول لك ابو حسين من مواليد 86 وهو اصغر رئيس للحكومة صار لحد الان. لحظة لحظة، يعني ايش قد عمره؟ يعني يطلع 40 سنة. واي والله صغير ما شاء الله. العب بيها ابو حسين، عمرك 40 سنة وصريت رئيس العراق، شو تريد بعد؟ ويقول لك بعد ابو حسين من محافظة الناصريه. يقول لك ابو حسين ادري انت تندعي العراق مليارين، ادري انت منو الخاطر الكائنات، مليارين يعني مليارين، ايش عندك يا ابو حسين؟ يعني تخيل العراق بكبره وبعظمته يتدين من ابو حسين. ويلي ابو حسين من انت الخاطر الكائنات؟ يقول لك بعد ابو حسين ماكو مجال ما دخل، يعني ما خلى شركة تعتب عليه، يعني من الصحة والتعليم والرياضة والادوية والنفط والغاز والكهرباء والسياحة والعقارات والانتاج الغذائي وصناعة الزجاج، حتى الانتاج الزراعي والحيواني. ادري ابو حسين حلقي راح، صوتي راح من وراك. ادري شنو انت ابو حسين الخاطر الكائنات الحية، شنو انت؟ ما خليت مجال ما دخلت له، يعني معقول العراق راح يصير براسه خير؟ والله ما ادري. عاد هذا هو بيدك احنا ابو حسين اخيك، بربك اهم شيء الكهرباء، اهم شيء الكهرباء. ابو حسين بعد اخر طلب، بربك اهل الدراسة، بربك اهل الوزاري الثالث والسادس اعدادي، بربك لا تخسر وياهم، يعني لا تحذف لهم وهاي، لا العفو يا معود، قصدي احذف لهم وهاي سوي لهم تغليصات سخام وخطيه، والله الله وكيلك راح ينقهرون من ورا الثالث والسادس اعدادي يا معود. يلا الى هنا وصلنا لنهاية الفيديو، والله انقهرت على ابو جاسم. يلا يلا ابو جاسم الله يعوضك، الله يعوضك اخوي، الله يعوضك. يلا يلا bye، واكتبوا لي شنو رايكم بالرئيس الجديد. معودين نسيت اقول لكم لا تنسون تشتركون بالقناة.